يلا بينا نستعد للعام الدراسي الجديد 2025 بطريقة ذكية وفكرة عبقرية وحصرية لأول مرة على السوشيال ميديا. طب مش لسه بدري يا أمير عن العام الدراسي الجديد؟ لا مش بدري خالص، احنا النهاردة 25/6/2024، فاضل لسه على الدراسة 3 شهور فقط، فلازم نجهز نفسنا لاستقبال العام الدراسي الجديد بخطوات بسيطة وناجحة جدا ومجربة فعليا، ولكن بدون بقى كلام كتير. نقول بسم الله واللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولكن قبل ما نبدأ في خطوات الفيديو، كل اللي انا بطلبه منك كده طلبات بسيطة جدا جدا: انزلي واعملي لايك للفيديو عشان يوصل لاكبر عدد ممكن، وكمان اشتراك في القناة لو اول مرة تشوفيني، وفعلي زر الجرس على الكل عشان يوصلك مني كل جديد انا بنزله على القناة، وشير كتير عشان يوصل للامهات ويستفادوا بالخطوات دي كلها واللي انا هقوله. بص بقى، انا عن نفسي ما بحبش الفيديوهات اللي بيبقى المدة بتاعتها طويلة، لان كلنا بنزهق طبعا من المدة الطويلة، فاعذروني الفيديو ده هيطول شوية، لكن بجد هتستفادوا من الخطوات اللي انا هقول لكم عليها دي. بص بقى، كل اللي عليكي بقى انك هتجيبي كوب عصير او اي كوباية حاجة انت بتفضليها. ركزي معايا في الخطوات اللي انا هقولك عليها دي عشان تستقبلي العام الدراسي الجديد بكل طاقة ايجابية، وكمان تستقبليه وانت كده نجزة حاجات كتير. فيلا بينا. بصي بقى، ركزي معايا قوي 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 في اللي انا هقولك ده، لانك بجد هتستفادي جدا جدا جدا. يلا بقى نعمله عملي مع بعض. اولا كده الخطوة الأولى اللي احنا هنعملها، الخطوة الأولى أولا كده هنشوف عدد الأفراد اللي في المدارس أو هيدخلوا المدارس السنة دي. تمام كده؟ كل اللي علينا بقى في الأول خطوة إن احنا هنبدأ نشوف الأولاد اللي عندنا في المدرسة إن كان الشنط بتاعتهم بتاعت السنة الماضية كانت كويسة وهتنفعهم السنة دي كان بها، او لو حد عندنا هيخش السنة دي جديد وشنط الطفل اللي قبل منه مناسبة ليه، تمام ان هو اللي يستخدمها عادي جدا جدا. لكن لو احنا نبدأ نظبط الشنط بتاعتنا، طب الاولاد محتاجين منك شنط، ابدأي وفري من مصروف البيت حاليا اليومين دول. عايزة اقول لكم قبل ما ندخل في موسم الشنط، الاسعار في الموسم بتبقى غالية جدا جدا، فانتي وفري من مصروف البيت، زنقي نفسك شويه وابدأي حياتي اليومين دول الشنط قبل ما نخش في الموسم بتاعها، والاسعار بتاعتها تبقى غاليه جدا جدا. عايزه اقول لكم في الموسم بتاعها الشنط بتبقى غاليه جدا جدا. انا عن نفسي من فتره شهر ونص جبت لاولادي الاتنين شنط، كان معمول عرض في مكان ما، جبت لهم الشنطه ب 150 جنيه. عايزه اقول لكم كمان ان الخامه بتاعتها حلوه جدا جدا جدا. فانتي اول خطوه اعمليها كده هتشوفي موضوع الشنط قبل ما نخش في الموسم بتاعها، وتبدأي انك تجهزيها وتبقى موجودة عندك قبل غلاء الاسعار بتاع الموسم بتاعها. تمام كده؟ ده بالنسبة للخطوة الاولى انك تشوفي الشنطة. الخطوة بقى التانية اللي لازم برضك نعملها، اولا كده هتجيبي كراسة وقلم، هتجيبي كراسة وقلم او اي ورقة فاضية عندك، وهتبدأي هنا تحددي عدد الافراد اللي موجودة عندك اللي داخلين المدرسة. تمام كده؟ او يعني هنحدد عدد الافراد. تاني حاجة هنحدد المرحلة بتاعتهم. بعد كده بالنسبة لنا بقى عدد الافراد عندي 2، عدد الافراد عندي 2. المرحلة بتاعتهم بقى ايه؟ المرحلة عندي واحد داخل اولى ابتدائي والتاني داخل تالتة ابتدائي. انت زي ما قلتيلك هتحددي الافراد اللي هم في المدرسة، بعد كده هتحددي المرحلة بتاعتهم هو اولى تانية تالتة رابعة اعدادي كده. انا عندي اولى وتالتة ابتدائي. تمام كده؟ اولا بقى في الورقة بتاعتنا هنبدأ نجمع مصاريف الكتب. انا عندي هنا مصاريف الكتب بتاع اولادي الاتنين حاليا على ما بسمع الكتب للفرد الواحد 330 جنيه، 330 جنيه. هنا في للطفلين عندي 660 جنيه. يبقى انا كتبت مصاريف الكتب بتاعت السنة دي. تاني حاجة هنبدأ نحدد الأسلحة بتاعت الأولاد. أنا هنا عندي كل ولد من الأولاد محتاج 3 أسلحة، عربي وحساب وإنجليزي. انا حسبتهم على الاسعار القديمه 100 وكام، في نوع 120 وفي نوعين 125. يعني الطفل الواحد عايز 370 للثلاث اسلحه، يبقى 370 زائد 370 هيساوي هنا معانا المبلغ الكلي 740 جنيه. تمام كده؟ تمام.
انا هنا عندي جزء من الكراريس تمام كده، فانا حددت هنا لنفسي ميزانيه للكراريس والاقلام حوالي 250 جنيه تمام، كراريس والاقلام. هنا بقى بعد ما خلاص حددنا الكتب بتاعه المدرسه والاسلحه، وهنا الكراريس والاقلام بتاعتنا خلاص ظبطنا الميزانيه بتاعتهم. هنا بقى هتشوفي اولادك انهي منهم محتاج هدوم للمدرسه للسنه دي تمام كده. انا بالنسبه لي ابني الكبير عنده 3 اطقم كويسين جدا جدا، وعنده كمان الكاوتشيات والصندل بتاع العيد حالتهم كويسه جدا، فمش هجيب له اي حاجه نهائي. بالنسبه لابن التاني اللي داخل سنه اولى ابتدائي، هنا محتاج لطقمين بنطلونين و2 تيشيرت، وعنده هنا بتوع العيد الكاوتش والصندل. فانا حددت ميزانيه للهدوم بتاعت ابن الجوز البناطيل دول والجوز التيشيرتات 500 جنيه تمام. يبقى هنا انا حددت مصاريف الكتب، وهنا مصاريف الاسلحه، ومصاريف الكراريس والاقلام والهدوم تمام. اجمالي عندي هنا بالنسبه لي انا طلع 2150 جنيه تمام كده، 2150. قدامنا بقى حلين عمليين جدا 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 عشان تستقبلي العام الدراسي كده وانتي موفره كل حاجه. ايه هما الحلين دول؟ هقولك عليهم في الفيديو، هقولك عليهم الوقت حاليا تمام. يلا بينا عشان اقولك ايه هما الحلين دول. الحل الاول بالنسبه للحلين، الحل الاول انك هتبداي تحوشي المبلغ الكلي اللي طلع معاكي بتاع مصاريف الكتب، بتاع مصاريف الاسلحه، بتاع الهدوم، بتاعه الكراريس والاقلام تمام. هتبداي تجيبي المبلغ اللي طلع معاكي. انا بالنسبه لي طلع معايا هنا 2150 جنيه، ده المبلغ اللي هو بتاع اللي انا محتاجاه على عدد الايام المتبقيه للدراسه. انا عندي هنا لسه قد ايه 3 شهور، في حوالي 90 يوم. هنا جبت المبلغ اللي هو 2150 على 90 يوم. انت هتبداي تجيبي المبلغ اللي طلع معاكي تمام كده، وهتقسميه على العدد الايام المتبقيه عما نوصل للدراسه تمام كده. انا هنا 2150 على 90 يوم، الناتج طلع معايا 23 وكسور، هنقول 24 جنيه تمام. يبقى انا عرفت هنا ان انا يوميا في التحويشه بتاعتي هحط 24 جنيه تمام كده. هنبدا نجيب اي برطمان تمام بالشكل ده، اي برطمان بالشكل ده تمام، او اي حصاله، وهنبدا نحط فيها يوميا 24 جنيه. هنحط فيها يوميا 24 جنيه، المبلغ اللي طلع معانا على الاسم هنبدا نحطه في الحصاله، وهنكتب حصاله مصاريف العام الدراسي الجديد، مصاريف العام الدراسي الجديد عشان ما تجيش جنبها. يبقى دي ايه بالنسبه للحل الاول لمصاريف الدراسه تمام. طب ايه هو الحل التاني يا اميره؟ الحل التاني برضو كلنا بنعتمد عليه. كل اللي عليكي في الحل التاني انك هتلمي افراد تمام، وتعملي جمعيه في حدود المبلغ اللي انتي عاوزاه تمام كده. طب انا والله مش عارفه افراد ولا بعرف في الجمعيه وكده، انتي بقى كل اللي عليكي هتبداي وهتدوري على اي شخص امين، اهم حاجه يكون امين وبيشتغل في موضوع الجمعيات تمام كده، وهتبداي تحددي المبلغ اللي انتي عايزاه، وهو هيدخلك في الجمعيه المناسبه ليكي تمام كده. انت خلاص دخلتي مع الجمعيه مع حد امين وحددت المبلغ بتاعك، هتبداي تحددي الميعاد بتاعك لانك لازم تقبضيه قبل الدراسه عشان ما تتزنقيش في مصاريف الدراسه ومبقاش عليكي حمل كبير ولا عبء كبير جدا جدا. بجد اعتمدي على كده قبل الدراسه، مش هتحسي نفسك مزنوقه على دخلة الدراسه، الموضوع هيبقى سهل جدا جدا جدا. لو عجبك الفيديو متنسيش تعملي لايك وكمان شير واشتراك في القناه اول مره تشوفيني، وفعلي زر الجرس على الكل عشان يوصلك مني كل جديد. وباي في رعايه الله، اتمنى ان انا اكون فدتكم بجد.